صيدة منا وين مين اللي صيدة؟ انت ما عندك؟ والله ما عندي ولا واحد. خل اصبر خل افكر لك. اقول لك حسام مو عندي طيور. ايه تقوم خل نقطهن. لا انت ما اريدك، انا عندي طريقة اروح انا قطن وحدي. ايه انت ظل هنا قاعد، انا هسه قطن واجيك. يلا روح. يلا يلا. جمانة ما تسمع الباب جاي يدق؟ فوق يا الباب. قومي. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ هلا. اليوم جايك موضوع. ابشر. على الله وعليك. تدلل. جمانة راح تجيبي لنا ما يعني. ايه يا هلا كثير هلا. بالمهلي، انا فقير ايه واريد احكي لك قصتي من البداية للنهاية. بسيطة ابشر. اشرب ماي. احنا 3 اخوان. ايه ابن عمي، ايه مثل ما قلت لك احنا 3 اخوان، خوش 2 بالصين خوش و2 باليابان خوش. وانا بالعراق عايش. من عمي صرتوا 5. مشي. كمل. وانا امي كانت ما تجي خلاص. ابد، ايه وابوي قتلها وموتها. الله يرحمها. امك يعني انتوا ما جيتوا لعد؟ لا امك ما تجي. ما ادري. كمل. واخواتي 4. خواتك 4؟ ايه وينهن؟ بتركيا عايشات. تركيا؟ ايه من عمك صرتوا 9 وامك ما تجي. هم عادي. كمل. وجيتك منا كل هنا. تدلل. يعني بس بعد شوي امك واروح. تدلل بسيطة. تبين عليك خطية مسكين وعايش معاناك ما ادري شو هي. بس تقعد يمي؟ وطلب ثاني تدلل. قالوا عندك طيور ايه اريد اشوفهم. بس ايه بسيطة. شو وقت تشوفهم؟ هسه. يلا قوم اتصل عليهم. يا الله. ابن عمي وهذه طيور. الله يخبلن. صل على محمد يا معود. اللهم صل على محمد. بعد تريد شيء؟ بس شغلة واحدة، شنو هي؟ كرتونة وانزل. كرتونة؟ ايه كرتونة شو تسوي بيها؟ انت ايش عليك؟ جيب الكرتونة من وانزل. الله فقير بعد اكسب بيك اجر. ظل هنا اسجل لك كرتونة وانزل. هذا ايش قد غشيم، بس قلت له روح وبرح وانا اريد اخذهم كلهن واروح. خليه يجيب كرتونة داخلهن. ها ايه مشكور ابن عمي. تدلل. هاي الكرتونة ايه جبتها. جبتها. بعد انت روح. ليش ابن عمي؟ اريد اعيش وياها اللحظات. ابن عمي هاي ما حبيبتك طيور ترى. عادي انزل انت بعد وانا اريد اشوفها. شوفن؟ ايه يلا انا راح انزل ترى. يلا انزل. الطريق. ايه يلا انزل. انزل شوية وانزل. بروح قد دمه ثقيل، خله طب عبيهن واطلع. هذا ايش جاي يسوي؟ خفيف جايبك بالطيور. لان شايل الكرتونة. خل اروح اسال عمو حسام. عمو حسام. جمال. هذا الولد يمكن جايبك بالطيور. صدق؟ والله. طيب خلاص قوم. تعال. جاي تسوي؟ تعال. عفوني. دب الكرتونة. جاي تسوي؟ شيل. ما جاي اسوي شيء. اقف جمال اعطي مجال. قاعد ارفع راسك من الصبح لهسه جايبها كذب. لا ما تكذب انا. ما تكذب؟ لا. قلت لي احنا 3 خوان بالاخير طلعتوا 9. ايه قلت له امه ما تجيب وميته ومطلقه يعني انتم وين جيتوا؟ انا ما اكذبك. وهاي اخير شيء قلت له اريد اعيش لحظات رومانسيه وهي طيور. وهسه طلعت تبوقين؟ ما بوقن. تعال